مرحبا، يسعد لي اوقاتكم يا احلى متابعين بالدنيا كلياتها. اليوم اكلتنا كشكه بالزيت الزيتون. اكله كتير طيبه وكتير لذيذه وكتير سهله واقتصاديه وظريفه للجمعات. خليكم معي للاخر نشوف كيف طبقناها خطوه بخطوه. بنصلي على الحبيب محمد عليه افضل الصلاه والسلام. بسم الله نبدا. عندي هون نص كاسه زيت بلدي، زيت الزيتون يعني. هن وباردين بحط عليهم حبات بصل وسط. هلا بستنى البصلة تدبل بنكمل اكلتنا. وهي الاكله كتير طيبه وكتير لذيذه خصوصيا بالجمعات. عندي هون كشكه تقريبا 400 جرام. بحطها بحمصهم سوا، بعدين بحط لها النصبه. هلا في عالم بيحطوا المي اول بعدين بيحطوا الكشكه، بس هيك افضل بتحمص معك الكشكه بيطلع طعمتها اطيب. يعني الكشكه هيك بتاخذ طعمه الزيت وطعمه البصله. شايفين هيك بس تقريبا دقيقه بنحمصها بنحط لها النصبه. بسم الله. انت عم تحطي بتضلي تحركي، بدنا نضل نحرك منيح منيح. مثل البشاميل، شلون البشاميل بتحطي الحليب وبتضلي تحركيه كمان هيك الكشكه لنشوف قوامها شلون بيصير. هلا بس تغلي معي بتبين اذا بدها مي ولا لا. هي عندي جاهزه تقريبا 400 جرام كشكه، اخذت عندي لتر ونص مي. شوفوا السماكه، شايفين؟ هلا كمان بس تغلي كمان بترد تسمك. وفي عندكم انواع كشكه بتجي مالحه، يعني انتم انتبهوا قبل ما تحطوا الملح. هلا انا اللي جايبتها مو مالحه بدها ملح، لحط لها معلقه ملح صغيره. وفي كشكه بتجي حامضه وفي كشكه لا، اذا مو حامضه بتحطي لها رشه ملح، حمض الليمون او رشه ليمون طبيعي. هلا بعد ما حطيت لها الملح معلقه ثوم مطحون. شايفين اكلتنا شو سهله وكتير كتير طيبه بالجمعات. حط لها معلقتين نعناع يابس. في كشكه بتصير باللحمه بس دي غير منظر هي نهائيا، يعني ديك تطلع سميكه بنحط لها لحمه وبطاطا. هلا بتركها تغلي غلوتين مع هالمكونات هي بتكون جاهزه عندي. هاي بعد ما غلت معي صارت جاهزه، خليتها تغلي دقيقتين مع المكونات. هلا رح نسكبها. وهيك وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى تكون عجبتكم الطبخة وتقولوا لي رأيكم فيها بالتعليقات. عن جد هو كتير سهلة وكتير لذيذة وبسيطة خصوصيا بهالبردات والجمعات، كتير بتطلع غير شكل. فبتمنى تكون عجبتكم. شكرا لكم، شكرا لوقتكم، شكرا لتعليقاتكم يلي كتير حلوة. الله يوفقني ويوفقكم ويوفق الجميع يا رب. بتمنى تكونوا وصلتوا معي لهالوقت هذا وما نسيتوا اللايك يا حلوين. اللي عم تشوفني أول مرة تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس مشان يوصلها كل جديد، فضلا وليس أمرا. بتشرفوا وبتنوروا القناة حبيبات قلبي. وبرحب بالمشتركين الجداد بقول لهم يا عميد أهلا وسهلا فيهم. شرفوا ونوروا القناة وإن شاء الله القناة طلعت حسن ظنكم. نلتقي في فيديو جديد إن شاء الله برعاية الله وإلى اللقاء.